عندنا f de x هي h 6x carré plus x plus 2 racine de x plus 2 كلشي là 2x ياك x appartient هذا هو الدومين ديما نعاود نحط هادشي الراء سميت التمرين لي دوني اللي عندي x appartient من انترفال فرقة 0 بلس 1 دائما باش توري المستحيل. لا قدام كاين انت كلشي عندك قدام قال لك مونطري كو لا ليميت ديال f de x quand x tend vers plus infini هي plus infini دونك هذا هو الشاش خصنا نوصلوا ليه واخا بلاتي plus infini f de x غطوا البال لا ليميت quand x tend vers plus infini وتنكتب ديما هذا تنعوض 6x carré plus x plus 2 racine de x plus 2 كلشي على 2x هنا الا جينا نحسبوا تعطينا لانفيني سور لانفيني دائما كتكون عندكم x لتحت وهذا ماشي بولينوم ما عندناش حق ناخذوا اكبر بويسونس صافي دونك نفرق الكسر كامل 6x carré sur x sur 2x plus x sur 2x plus 2 racine de x sur 2x plus 2 sur 2x صافي plus 2 sur 2x اش بغيت راه هنايا خصني نختزل لانفيني كلهم فيهم لانفيني x tend vers plus l'infini 6x على بيمشي x مع واحد x 6 بغيت تختزل مع جوج هي 3 x بيمشي x مع x plus 1 sur 2 2 كاينه في المقام plus racine de x sur x plus 1 sur x بقى لنا فين كاين المشكل هنا صحيح الجذر باش نختزل غنضربو هنا في غاسين دو اكس وهنا في غاسين دو اكس عقلتوا لا تكنيك نحرق المرحله عطينا ليميت x tend vers plus l'infini 3x plus 1 sur 2 سي غاسين. والله عرفتي ضرونا في راسنا بهذه الموسيقى في راسك اقفر دابا نعوضو النومبر الى عوضنا x plus l'infini nombre sur l'infini 0 nombre sur l'infini 0 plus l'infini plus 1 sur 2 هي plus l'infini donc la limite اللي كنشي يطلبوا منا نتبع القواعد ماشي نحاول نقاد الجواب نتبع القواعد 2 لا ما قلت انا والو انا هذا غوماركا ماشي نسيت ديرها شحال ما تيديرها خصني نقولها صافي قال لك عاوتاني مونطري كو لا دروات d d'équation y est égale à 3x plus 1 est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini ملي تيعطوني هما ليكواسيون ديال اسامبتوت اش تنديرها امين لا فين كنتي تحداك ملي تيعطونا هما ليكواسيون ديال اسامبتوت وقال لك تيقول لك انا مونطري كو هذيك لا دروات سي اون اسامبتوت اوبليك اش خصني ندير غنحسب خصني نحسب الليميت ديال اف دو اكس موان y x tend vers plus l'infini عافاكم ما تخلطوش ما بين الليميت ديال اف دو اكس موان y مع اف دو اكس موان y كاين فرق كبير هذه راه سيت اون فونكسيون وهذه راه ليميت تعطينا عدد ولا لانفيني فاهمين وتنجيو تنعوض في لي ليميت عندي الحق نخدم بهادي مزيان نخدم بهادي في لي ليميت ما عندناش مشكل في لي ليميت ماشي مشكل تعطينا لا ليميت x tend vers plus l'infini نقدر نعوض هادي بلس اف دو اكس ها هي اف دو اكس هي 3x plus 1 sur 2 plus 1 sur racine de x plus 1 sur x moins y شحال قلنا y هي شحال هي 3x plus 1 demi صافي اش بغيت راه بغيت نمشي هادي مع هادي بغيت تبقى لنا هي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال 1 sur la racine de x plus 1 sur x هذا لا ليميت ديالو هو 0 لا ليميت ديالو 0 علاش حيت x tend vers l'infini الا عوضنا x بلانفيني 1 sur l'infini plus 1 sur l'infini 0 واش جاوبنا على لا كيسيون ولا مازال مازال علاش هما راه سيت اون انتربريتاسيون جيومتريك واش هاد لا ليميت بوحدها تعطيني الحق نقول اون انتربريتاسيون لا خصني هاد لا ليميت ضروري الاولى اللي قبل منها حيت في القاعده عندنا جوج ديال ليميت في هذه اي بويسك قلنا لا ليميت x tend vers plus l'infini شحال عطاتنا plus l'infini اي لا ليميت اللي معاها شوفوا ردوا البال عافاكم في هاد لا ليميت ما ديروش موان y ديروا موان x بلس بي حطوها كامله صافي موان 3x فوالا موان ونديرها اونتر بارونتيز 3x بلس 1 sur 2 ايكال 0 قلنا الا عندنا جوج ديال لي ليميت نقدر نستنتج ان سي اف ادمي اون اسامبتوت ان لا droite d'équation 3x plus 1 sur 2 est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini هذا صافي donc la droite
سماوها شي سميه ديال لا دروات دي d'équation h y égale 3x 3x plus 1 demi est une مالا شكون asymptote oblique اسامبتوت نعم الشابو هذا ما فيهاش ما فيهاش ما فيهاش. اوبليك ACF ما عندناش مشكل او فوازيناج بان وحداك هي راه انا وحده. قطع لك يديك في هذه اللحظه عندك لا وليدي عندك لا لا عندك كنت تحيدها ما تحيديكمش تحيد لكم كلش يديكم ما في نديرش الاخر لا كصاب. لا ما لقيتوش ما كاينش فطرت وطاح. والله الا ما كاينش بالكشيفه لقيت هذه لقيت عندهم سامسونج هنا ما كايناش لانكسر. والله ما لقيتها غنكون دابا خرجت ديك الساعه شوف لي الا كاينه لا طب واش هذا 500 درهم ولا انكسر لا خاصة لا لا شي 50 يلاه شوف ماشي مشكل يلاه ماشي مشكل اش هادي قال لك اش هادي مشى طب اسكا لا كيسيون 3 اش قال لك لا montrer que قال لك montrer que CF est au-dessus montrer que CF est au-dessus de D تسمع au-dessus في لا كيسيون بطبيعة الحال لا بوزيسيون ريلاتيف حيت فين حنا تجي حنا au-dessus سات غادي نقطعو. لا بلاتي اش تنديرو تنسمع au-dessus في لا بوزيسيون ريلاتيف فهمنا يعني اش خصني ندير انا خصني ندير ليتود دو سي ندير اف دو اكس موان اي ها هي خصنا اف دو اكس موان اي ما نخدموش بهذيك ليكسبرسيون اللي خدمتي بها قبيله غنديرو دائما لا ماشي ديما فهمتيني انا حيت كاين سين واحد باين بلس اكس بلس 2 racine de x plus 2 sur 2x moins ردوا البال عافاكم شويه انا واحد دقيقه نهضر معكم عليها في توحيد المقامات ما ندخلش الموان على هذا ونوحد المقامات ايكال تمام واحد عادي عطينا 2x 6x carré plus x plus 2 racine de x plus 2 moins 2x facteur 3x plus 1 sur x ونشر هذيك مع الفوق بعد عطينا هي اش 2x 6x carré plus x plus 2 racine de x plus 2 moins 6x carré moins 2 sur moins 2x sur x il y a moins 2 غتمشي معها ويمشي هذا مع هذا يعطيك الصحة فين هو بلس 2 مع موان 2 صافي هادشي اللي بقى وتبقى لنا هي x 2 racine de x sur 2x دونك هادي f de x moins هادي f de x moins y صافي لا هادي هذا نتولي هنا وهذا نتولي لا ما كاينش لا هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف علاش سيرتيفي هنا باين لو سين بوزيتيف اكس بوزيتيف زدنا عليه بوزيتيف شوف ردوا البال بوزيتيف زدنا عليه بوزيتيف لا بوزيتيف ولكن نزيدو سامبليفي لا علاش ما محتاج كون قلتي محتاجين ما محتاجينش ولكن يمكن ماشي خطر خاصني ماشي مهم بلس راسين دو اكس ماشي مهم 1 sur 2 plus 1 sur racine de x ردوا البال شوفوا هنايا عافاكم ها هي x appartient à 0 plus l'infini واش نقدر ندير ليتود دو سي فاسيلمون هذا هو المهم امبليك x كي داير بوزيتيف اي راسين دو x تا هو بوزيتيف امبليك اشنو عندنا x بلس 2 راسين دو x كي دايره بوزيتيف امبليك x بلس 2 راسين دو x sur 2x بوزيتيف اشنو هو هذا f de x moins y الو كبر من الزيرو قلنا فين تيكون سي اف او دوسو الا كان اف اكس موان y بوزيتيف بلس هايكا دو سي اف est au-dessus de delta يا ربي بقاو يتبدلوا في الاغنيه لا حيت هادو بلانتي يديروا هادشي نقول لكم هادشي بلعاني انا حضرت الناس داروا هادشي بلعاني شدوهم تيهضروا فيه جاي دمهم ماشي لنا في حالاتهم انت درنا لك حنايا تنقراو درنا لك والو واخا واحد عرفتي 100 درهم